لو تسمح. وهو يا كابتن. وهو ما تكسفوش بقى، سلم عليه. ابنه حميدو نيمو خطفوه وراحوا سيدني. وحقيقي مهم قوي نحصلهم هناك بأسرع ما يمكن. ممكن نطلب مساعدتك؟ يلا يا صغننة، يلا. ايوه ده كبير حوت كويس، جايز بيتكلم حيتاني بس. واحنا عاوزين نروح لابنه. ممكن تقول نروح ازاي؟ يلا ارجع. احاول اغير لهجة. واو. هجرب اكلمه ضرفيني. واو واو. علي صوتي، ها. واو واو. زودتها شوية. قلت معايا حوت ابيض. واو واو. الحوت ما بياكلش سمك بهلوان، بياكل جمبري. بص جمبري.